علاش اللي خلاني نظن بانك انت واش ما تقدرش، واش تقدر تدخل المغرب ولا ما تقدرش. ال interview ديال المورفو غالبا غيكون الجمعة الجاية الدراري، الا ما خفت نكذب. donc اليوم ما كاينش الراب، كنحاول دابا ندير لكم stream تقريبا كل نهار، ستريمات زوينين. الراب ناس كنحاول ندير جهدي، mais الراب المغربي عشيري dormir. donc عشيري we gonna do some other content. حاجة وحده، الا ما كانت شي لعيبة غادي ندخل، يعني اللي نقدر نبارطاجي معكم فيها des informations، نقدر نوصل لكم ميساجات، فهمتيني، كيما كنحاول ندير في كاع ستريمات. ما كانتش هاد اللعيبة راه ما غنستريميش، ما غندخلش نبدا نكركر هكاك وكذا، فهمتي. okay so اليوم غادي ندوي على ال plan. بان لي بغيت هاد اللعيبة. حاجة اخرى، انا ما غنشفرش contenu بعقلي، انا غير بلاصة ما نبقى نقلب على الفيديوهات وكذا، بعقلي جامع شي فيديوهات اخي غنمشي نشفرهم ليه وغنشوفوا شي فيديوهات اخرين. هاد بيستر كبيده في compte ديالو plan ديال بالي، ونقدر نعيط ليه دابا نطرحوا عليه شي اسئلة. okay باش ما تفهموش غلط، صحابوني غنبداو نديرو داك ال contenu ديال والو، contenu معاش نكركرو شوية ونستافدو شوية ودايزين، فهمتيني. ما ديروش الدراري العصا في الرويضه، الله يحفظكم. كنحاول فهمتيني ناخذ ال consent ديالكم في ال content اللي كنبغي ندير باش تكونوا فاهمين. مال مروان بان لي دار اللعيبة على okay. حتى على مروان، حتى على مروان تنساليو، ما تبقاوش تزربوا فيا، ندخلوا نشوفوا مروان الصاد. علاش لا؟ ويلي على سبك اصاحبي، ويلي اخي مروان، ويلي واش اخي دابا غنبقاو عيت اخويا، انا عيت، ما يمكنش الصاد، ما يمكنش الصاد دابا غتدخل عاوتاني ما سب ما والو، ما يمكنش، ما كاين علاش غتسب عشيري، علاش؟ okay parce que مروان ما is not that type، ماشي من داك النوع اللي غيدخل الصاد غيبدا يسب صراحة. واخا دخلت معاه في ديك الفايب فيان ديك المرة، وانا صراحة اللي كنت قوت سوي، كنت مشيت kinda physical معاه، ما عجبنيش شحال من بعد، فهمتي. I don't know why did that shit بالرجوله، شي حاجة كنديرها كناسيوميها، فهمتيني. so yeah ماشي راه واحد اللي قال الدراري نتفقوا نبداو ال plan ديال مستر كبيده وندوزو نشوفو ال plan ديال مروان. تا عجبني plan دو ال plan ديال كيك ودار وجهي في ال miniature، donc ندخلو نشوفو علاش. الدراري الشاط شاط شاط، كنقول لكم بقاوش تحشمونا مع الدراري ديال اليوتيوب، الله يرحم لكم الوالدين، راه والله شي كيقرا في الشاط ديالكم. انا اعوذ بالله بقولش، انا ملي كنتفرج في stream ما عرفتش كطرا لكم نتوما، كاينه التفريجه ديال الشاط، دابا كاينه التفريجه ديال stream، تفرج داكشي اللي غنقول غنمشي رياكتي ليه، وكاينه التفريجه ديال الشاط، كنبقى مقابل الشاط الصاط وكيفاش كيرياكتي على بنادم، مع انني انا اللي داير stream. الله يعطيني كسيده. okay let's go نبداو. خصنا نشوف مستر كبيده السطح باش نوجدو، غيكون في la salle. ما كرهتش نعيط ليه appel vidéo تشوفوا l'appel في واتساب، تقدر دوز l'appel زعما الا عيطت لي في واتساب هنايا l'application ديال ال PC، ما عرفتش. possible ولا ماشي possible؟ الناس شاط مورفي دير يا انا كيجيوني الصاد دابا ما كنعرفكمش في وجهكم، تخيل معايا كندوي معاكم كل نهار، كندوي معاكم نتوما بعدا دير الشاط شي وحدين كل نهار كندوي معاكم، ما كنعرف حتى شي واحد في وجهو كي داير، حتى السميات ما كنعرفهمش، كندوي معاكم الصاد فهمتيني بحال شي عشراني ولا شي لعيبة، ولكن راه ما كنعرفكمش في وجهكم، نتوما كتعرفوني الصاد، فهمتي شي على بلاصتهم كي دايرة. ولكن هاني يا عشيري نتوما العشران dédicace الدري ديال اليوتيوب تاع بروجور. وأرج وقف عند حدك، وقف عند حدك، وقف عند حدك. انت يا سميتك فينا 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 مشات. chat represent streamer، ماشي بالضرورة chat represent streamer، yeah mostly yeah، parce que انت ال contenu ديالك ال personnalité ديالك كتاكتراكتري واحد النوع ديال، حيت كاين واحد خونا مثلا streamer X الناس كيتفرجوا فيه، ماشي مثلا الناس كيتفرجوا في واحد streamer اخر، فهمتي. ما يمكنش يكونوا نفس الاشخاص، فهمتي. حيت الا قريتي قراوك والديك وصلتي واحد ال niveau ديال القراية وكنتي واعي وفهمتي دوزتي شوية في الحياة، ما يمكنش غتريح تفرج في شي حاجة خاوية في le vide تخسر الهضرة في كذا، ما يمكنش. Mais هذاك le contenu كيجي مع واحد الناس اللي ترباو وعاشوا بواحد الطريقه، فهمتي؟ وهادشي اللي مزيانه، فهمتي؟ يعني كل حاجة كتجمع الناس اللي attracted بها، which is a very important thing. عشير شحال جا مستر كبيضه عمر، عرفتي قال لي دابا عمر؟ قلت لي الصاط 21 دقيقة ونعيط لك. قال لي شحال تعطيني ديال الفلوس؟ 15% من revenu ديال هاد stream. Appel دير هاني، انا ما عنديش مشكل، غنربح فلوس من شي حاجة غتبغي تدخل فيها نعطيك pourcentage، ما عنديش مشكل. انا هكا فلوس، fuck فلوس. وندويو ورا stream اصاحبي، راني live. مستر كبيد علامة صدق من حقه. Yes of course، شنو قلت لكم؟ لا bro، انا واحد العيب هذا العام ستريمات اللي درت مع روابا، اي rappeur شي عندي تقول ماشي روابا، لا لا صراحة روابا ما طلبوليش شي فلوس، I'm sorry. كاينين des personnages اللي درت معاهم stream تيقول لي اخويا فلوس مرحبا، stream غديروا معايا؟ Yes of course، علاش لا؟ Contenu غنطلعو انا وياه. بغينا شي جليسه في تويتر. كيفاش جليسه في تويتر؟ وداك الشيء خفيف ظريف صافي، عطيني واحد 20 minutes بحال هكا غنعيط لك، نوصل لشي point وغنعيط لك، واحد ال point مهم خصني فهمتي، بغيت نسولك على شي حاجة خاوية، donc خليك معايا على القص. دراري OK نبداو. خصني ندير ال casque باش تسمعوا معايا مزيان. المشجع مرحبا بك، تفضل معنا، جيتي معطل stream اليوم. فين هو الاخ الصغير؟ حتى بغيتي pourcentage ديالك؟ ايوا اخي اجي ستريمي في بلاصتي الا بغيتي pourcentage، كتكتب commentaire بغيتي pourcentage عشيرك. وشنو اخي انت pourcentage، الضرائب pourcentage، مستر كبيده pourcentage، مول ال miniature pourcentage. شنو بقى عشيري؟ شوفنا شي خدمة معاك عشيري، شوفنا شي خدمة شي راه لك. ما علينا الدراري نبداو. OK اللي عارفين هو ان مستر كبيده عمر كاين دابا في بالي، كان من تركيا مشى لبالي، ما دخلش المغرب، donc il y a quelque chose qui cloche. OK donc نبداو. بان لي خويا بعقلي راه ماشي ديما غندير هاد ال plan، فهمتي، باش ما تقولش راه كيشفر ليا contenu. غناخذ من عندك شي فيديوهات وشي لعيبات نهار نص الفيديو، وغنمشيو للانستغرام ديال مستر كبيدو وغنعيطوا له. Donc خويا بعقلي I'm not stealing content، فهمتيني، I'm stealing your efforts انك جمعتي دوك الفيديوهات. الله يحفظك، I'm sorry، كنتمنى تفهم ال plan. OK let's go. واخا ما قلت والو. في الفلوس والبلطقاني وبجوجهم عند عندي. شي وحده قالت لي والله ما بقاش في العضلات غتهنى. العضلات عندي، يلا طردي، يلا دوز حي. والله ما بقاش في العضلات غتهنى، هو قال لها بقات في الفلوس و شحال فيكم ديال الفريق بقاتش في العضلات. اشوف دابا نقدر نطلع ولكن خصني نكون حقيقي. عمر هو كيدير بحال هكا بالعاني، فهمتيني. اولا حيت كيعرف بروزو، كيعرف الدريات اش كيبغيو، الدريات عز عليهم الدون داكشي اللي محظور، فهمتيني. التستوستيرون طالع، انا اللي شديت هادي درت ليها، واخا كيسبوه ولكن كيبقاو يبارطاجيو داكشي ويدوروا، وهادشي اللي كيبغيه هو، فهمتي. شي كيغرق في شي عضلات. البنات كيموتوا على ال forme. عطيني شي بنت باغا واحد غليظ مترتش ولا واحد رقيق. خاصك الفلوس اخي مستر كبيضه، اخي مستر كبيضه. عمر ملي كتخرج للزنقه في المغرب بالرجوله، observation اللي كدير، كتلقى اغلبية les couples، وكتلقى مثلا عندهم عيالات زوينين وفنات، وكتلقى الراجل عشيري، فهمتي، كيبان لك كريشه. ماشي لابس شي Louis Vuitton، لابسين عادي وكذا، وكتلقاه متزوج بشي ساطا مقود. علاش؟ كتلقى الساط فهمتي مصوفي راسو شويه، فهمتيني، عنده فلوس. اما عشيري بالعضلات ولكن مقوده عليك الساط، اش غتاكلو عشيري؟ ها اش غتاكلو؟ double biceps؟ اش خاصو في ال resto؟ double triceps؟ خصك فلوس عشيري. العضلات كتوصل لواحد المرحلة ما كيبقاوش يخلصوا ال bills. يا دير العضلات لصحتك وكذا، يا غادي تكون different، ولكن الا ما عندكش فلوس fuck العضلات عشيري، انا نجيك من الاخر. شي دابا بعقلي الا ما كانش مثلا اليوتيوب محرك وعنده فلوس، راه هو براسو ما غاديش يمشي يتزوج اصلا ويمشي يتقل راسو، فهمتي، غير تدخل سوق راسك. ماشي صاد دار الفلوس ومشى دار العضلات عا باش قرر ياسس عائلة. Just keep it 100. ما اكثرهم عاد خلي هذوك اللي دايرين بحال الجعبه بحالك، كاين اللي كتزوج به وما اكثرهم، وماشي زعما كتزوج به بزز منها، كاين اللي كتبغيها صاحبي، انت ما تبقاش صاحبي. ولكن خلينا نوقفك هنا خاي يسترك، خاي بعقلي. كاينين دريات اللي ما كيلقاوش better option عاوتاني، فهمتي، ماشي حيت كتبغي parce que y a pas le choix، فهمتي. حتى هي مثلا الا بغات شي حاجة احسن، حتى هي خصها تكون عندها الساط محسن، باش ما نظلموش عاوتاني الراجل عاوتاني ديما بالرجول. هذا دليل على هضرتي اللي كنت كنقول شحال هادي، الدراري كيترينيو باش يعجبوا البنات. ناقش معايا شي واحد كيتريني يهز عليا في هضرتي ولا شي حاجة، هادي شوف. OK خاي سيرك بيضاء، انا كنتفق معاك في البديه. في البديه yes، وهذه حاجة زوينة، حيت في البديه كتدخل باش كيكون الهدف انك تعجب البنات وتولي انت واحد الانسان صحيح، فهمتيني، ما تبقاش ضعيف الساط، ما تقدر تهز الساط حتى طابله مع داركم. ولكن مع الوقت ملي كتبدا تكبر ما كتبقاش الساط باش تعجب البنات، فهمتيني. كيولي ال sport يعتقك عشيري من الطريق خايبة، كيولي ال sport يخليك تاكل مزيان، كتبقى تشوف بنادم كيفاش كيولي ياكل دابا الساطا طاكوسات، ماكله في الزنقة، تسممات غذائية. بنادم عشيري كيكبر الساط يلاه كيقفلها واحد l'âge الساطا 60 كذا كيبدا يريب، كيبدا الساط يخليك تقاوم المشاكل وديباسيهم sport، وكيبني لك personnalité زوينة. Donc في الاول كتديرها باش تعجب البنات وكذا، ولكن مع الوقت الامور كتبدل، كتكبر وكتحمد الله ان دك فيك sport في ذاك الوقت واخا على اسباب خاطئه، فهمتي. راه تفضل ان يدك فيك sport لاسباب خاطئه في الاول وتبدل مع الوقت، ولا تشد شي طريق خايبة، ولا مشيتي تشدي شي طريق خايبة صعيب انك ترجع discipliné في la salle ولا discipliné شي حاجة مزيانه. كنتفق معاك، mais في الاول في الدخلة الاولى، من بعد عشيري trust me things change، just my honest opinion عشيري. كنقصد نضحك معاك، ولكن هذا راه دليل على ان كاع اللي كيترينيو للغير ماشي اللي واخي بعقلي. انا الله يحفظك والله راك عزيز، ولكن ما تقولش كلشي، ما تقولش كلشي عشيري. انا ندوز معاك sincère في الاول، mais من بعد ما كيبقاش le cas، فهمتي. ما تبقاش تسوق حتى للدريه اصلا اصاحبي، كيولي حوايج اهم في حياتك اللي كتبغي تركز عليهم، وال sport كيعاونك باش انك دير دوك الحوايج وتبقى مديسيبليني وكذا. ما تكونش عاوتاني بعقل عشيري. الله يحفظك الله يحفظك. صافي ماشي اللي كيترينو اللي كيديروا la salle كيحملوا الاثقال، حيت ما كاينش شي واحد عاقل غيبقى يهز في الثقل غير هو. وراه حيت العيشة اللي ولينا عايشين حنا دابا ولات معيشة ما والو. الله سبحانه وتعالى خلق le corps ديالنا ولا خلق les muscles باش يعاونونا في les activités اللي كنديرو، حيت الناس شحال هادي ما كانش les machines وكذا، كنتي خاصك تصاوب دار، تطلع تهرس الشجرة تقطعها، خاصك تصيد، خاصك تجري. Donc le corps كان ديما كيتحرك. دابا ولينا عايشين واحد الحياة ديال الصناديق، الطوموبيلات، تريح في البيرو النهار كامل، تريح في القسم، ما خاصك تصيد، خاصك تمشي لل supermarché. Donc ولا مفروض عليك الا كنتي عايش في حياة المدينة انك تريني باش تقدر تحرك le corps ديالك. كيفاش غدير؟ شنو هي اكثر حاجة توبتيميزي فيها الوقت وغتحكم فيها ال corps ديالك؟ كاينين بزاف د الحوايج اللي منهم la salle، راه شي حاجة مزيانه اخي بعقلي، غتريني وغديها في صحتك، ماشي شي حاجة خايبة اصاحبي. اي حاجة غديرها دابا اللي غتعاونك الصاد تهلا في صحتك مزيانه. حيد لي اخويا عيشه المدينة، دينا اخي شي فيرما ولا شي لعيبة، ما بقاش la salle نتريني اخي نجري في الغابة، فهمتي؟ طلع ما يدار. ولكن بالعيشه اللي حنا عايشين دابا، هاد الحياة اللي عايشين دابا، راه انت ما عندك t'as pas le choix، راه كيتسمى renforcement musculaire، ماشي كتقل. Le renforcement musculaire غديرو مع الثقل، حيت الجاذبية اللي you know what I'm saying عشير، that's all I'm saying. لا انا ما غاديش نعير بعقلي الصاد، ما نعيروش بالرجوع، انا كنشرح ليه ال perspective ديال واحد كيتريني باش تقدر يكون عنده الصاد فكرة غالطه، فهمتي؟ ماشي كلشي بحال بحال. هكاك زعما ليه لا كيتريني ليه، ولكن باش يشوفوا الغير. 99.99% اللي ما قلناش 100% على قبل هادشي. الدراري كاملين كيديروا على قبل هادشي، والدريات تا هما منين كيترينيو squat وداك الشيء على قبل الدراري. صافي صافي. باقي الله يحفظك، انا كنتمنى تبدل الراي ديالك اخويا، والله ما يمكنش السط واحد باش éviter يولي في l'état اللي فيها نتايا، مثلا تكون overweight، راه خصو يتريني ويديها في صحته وياكل مزيان، اخي بعقلي. انا متاكد انك فكرت فيها مزيان تبدل الراي ديالك في ال plan يا او ما تبقاش تجمع كلشي اخي بعقلي، الله يحفظك. Back to Mister كبيده. دابا مع البنيته هذه سميتها ليزا روسيه، حنا المغاربة كنحماقوا على الروسيه. Yo، انا نعطيكم حاجة واحدة الدراري، الروسيات والاوكرانيات surtout من بعد الحرب ملي طرات، راه بحال الا بخصي ما نقعدش الصوير bro، ال value ديالهم الصاط نقصات بزاف عشيري، okay؟ ولاو كيسافروا لبلايص مثلا بحال دبي، البلايص اللي تيكونوا فيهم ال influencers وصحاب الفلوس، فهمتي؟ وانا نشرح لكم واحد ال plan دابا الصاط مستر كبيط طايح فيه وما عيقش به، ولكن حتى هو مستافد بالرجول. راكم عارفين. دوي على راسك. صبرت قال المغاربة كنحماقوا على الروسيات، راكم خويا دول كنا كنحماقوا على الروسيات وكذا، ما كناش فاهمين، كنا صغار، كنا كنسحبوا اي وحده شهبه راسها. الله يحفظك، الله يسهل لك، دير مشاكل انت مع اخواتنا المغربيات. عارفين. دوي على راسك. قوتت مع الجمعيات، oh my God، اما قلت والو اصاحبي، شي وحدين كيسافروا حيت تما كاينين صحاب فلوس وصحاب ال influencers اصاحبي، كيفاش قوتها؟ What fuck اصاحبي، ال social media عشرين ولا تبقى عاوده. ما علينا، دابا في نظركم الدراري شنو هو السبب الرئيسي اللي خلات تختنا تتعاشر مع مستر كبيده؟ الاحتمال الاول ال followers وانستغرام والبلباله، فهمتي؟ كنا كتشوف ستوريات راه كيضرب 200 الف. مستر كبيده واحد الشاب مغربي beau gosse، عنده العضلات، le charme. ثالث حاجه، مستر كبيده جلس معاها، ما قالش ليها شكون هو كذا، ودوا معاها ب conversation وخلى طيح فيه من خلال الهضره. شنو هو الدراري زيد نظركم كان هو السبب؟ شنو بالك؟ ودي مشيت شتي الروسي وهزيتي، هو على بالو الا كان شعره زعر وهي بيضة صافي راه. يا الدراري واحد العيب، انا دوزت هادشي في دبي ياك، donc نقدر نعطيكم الراي ديالي sincèrement. الا كان عندك followers، عندك 100,000، شوف غتشد تيتيز الحماق ديال الحماق، واخا تكون ديال امك خيبوع، ثق بيا عشيري، خصك تكون مفرقعه في ال social media. الصاد كيتسطاو عليك، كتبان لهم انت يا عشيري. ما حنا في المغرب بنادم غير كيضرب 100,000 200,000، فهمتيني؟ المغاربة كيتفاعلوا والله، surtout عشان مشيتي لبالي وديك البلايص خلاص بالتجربة الدراري تكون كحال ال social media، ويلي طيحتي تيز القاود ويكون عندك شوية فلوس، شوية فلوس ما يكونش قاودها لك عاوتاني كاع، عندك شوية فلوس. لا حول ولا قوة الا بالله. واحد قال لي بحال الشكاح، exactly. كبيده واش باقي بغا شحال ولاد les bêtises ولا شنو؟ غنمشي نانفيتيها لواحد السموتي. السموتي. اسمع اخي عمر، اسمع، smoothie spell، لا Smoothie. مستر كبيده واش باقي بغا شحال؟ لا ال vibe هنا في بالي راه ما يمكنش شحال واعر، حنا صايقين. واش باقي بغا يا ودي مشيت شتي الروسي وهزيتي هادي، هو على بالو الا كان شعره زعر وهي بيضة صافي راه. لا حول ولا قوة الا بالله. ستر كبيده، واش باقي بغا شحال من هاد les biches ولا شحال؟ بيديها لواحد السموتي. سموتي. سموذي. حتى انا كنقاودها في l'anglais بلا ما ندير فيها بقاو، حتى حنا كنقاود. هي صات سموتي عشيري، لا انت تمشي لبالي وكذا كمان. انا في المغرب كنقاود السؤال في المغرب. احنا صايقين الميطير ديالنا. طيب ال vibe هنا في بالي راه ما يمكنش. الدراري باش ما نهيتيوش على عمر plan، فهمتي، he's living kind، ولكن راه مقود السوايع بسخط الوالدين، مقود السوايع او même temps عايش الحياة تما، فهمتي خوان. بحال واعر. مشى لبالي. مزيان مزيان، الواحد هو اللي فوج على راسو غير دوك الاجواء ديال الطلاق واللعيبات. شوفوا الشميشه، واحد ال vibe خطير وحتى الجو واعر، شو كي داير vraiment. المهم شوف كتجيني مدبر عليها مسطيه، والله اعلم، والله الا جاتني بحال شي وحده مسطيه نشوفوا التحركات ديالها. اليوم ان شاء الله غنبارطاجي معاك. وهي السطه لعبه مستر كويتا فوق تي باكس. بغيتي تكون بكامل القوى العقلية. dédicace عمر، كنضحكوا معاك هادشي، ما تقلقش. معكم ال reel اللي غنوريكم. كتشوف والله حتى مسطيه، هزه شي قونت ما نعرف كانت كطف ولا شي حاجة، الله اعلم. خبر مفرح الحلاقة. حيد عليا، ما فهمتش اخي، دخلنا داك وسط، دخل نسمعوا لها. عليه يعطيك عليا وخاك، الله يعاون، الله يسهل عليا، الله يسهل عليها. ما حقتش عليها، ظريفة عزيزه عليا وخاك. وما بقيتش غنقول لكم واحد القضية، ما بقيتش كنحمل شي قندوح ولا شي قرد يجبدها. باش نقولها لكم، انا راه كنقول حتى في المجمع بحال هكا هنايا شي واحد يجبدها ليا، نقدر والله نقدر نخشي له مو claque. نقول لك انا شنو سمعت عشيري بانه ما يقدرش يدخل المغرب parce que maybe الا جد، انا غنعيط ليه دابا نسولو عشيري. الا جد لي يلا هو حيد، يلا شغل واخونا راه غنعطيك pourcentage. جاو ها هو كيصوني. عمر، how are you my friend؟ وعيط حط الفيديو حسن. لا اتسنى نعيط لك في واتساب، نعيط لك في واتساب باش تطلع لهم. صبر نعيط لك في PC، نعيط لك في PC، صبر. يلا سير دري، صبر نعيط لك في PC باش يبان لينا عمر في la salle كدا لعيبات توشيات. عمر بامبي عليكم دابا، عاودتوها وكنشوفو كاملين. كيشوف واش الدراري بخير؟ واخا ما كنقرا لا شاط لا والو. كتسمعوني؟ صبر صبر، كتسمعوني؟ انت عشيري، انت عشيري. ناري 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 ناري، صوتي صوتي، صبر صبر. سير سير، all good all good. دابا مزيان، je pense دابا مزيان. دابا الدراري كتسمعوني؟ OK صافي، دابا مزيان، دابا مزيان. فين عشيري؟ واش السؤال؟ كيف الحال؟ اخويا احنا بخير الحمد لله. احنا انا في la salle في بالي، راك عارف. وهي la salle غادي مقود. قول لي بغيت نسولك دابا قلت شي لعيبات وبغيت نكون ظلمتك parce que شفت لعيبات ديال بعقلي، واش بصح الدريات تما ولا la méthode؟ Parce que اللعيبة بصح، واش انت كتجيب الدريات تما كتشدهم في ال social media ولا كدير داك le charme ديالك وكتحاول تطلق عليهم ديك اللعيبة؟ راه ال social media، اين ال social media؟ حيت كان انا براسي كنت كندير في دبي شحال هادي بعض المرات، فهمتي؟ اللعيبة عندي followers راه صاحبي هادشي كندوي عليه 2016 فاش كنتي انت عشيري باقي ما عندكش 10 followers. هادشي راه درتو شحال هادي، هادشي قلت لك راه درتو شحال هادي، فهمتي؟ صحتك اخويا شحال هادي حنا كنديرو دابا. والله يعاونك. انا سولتك بغيت بدا يظلمك، انا معيط لك اصاحبي. الصاد راه ملي كتهضر مع دريه هنايا راه ما جبدلاش حتى اصلا انستغرام، غتهضر معاها غتشوفك انت بعدا كيفاش داير physically، وغتبقى engagé معاها وانستغرام حتى الاخر، ولا يمكن حتى لا ليه حتى كتسالي l'affaire عاد كتوريها انستغرام ديالك. كيفاش كتسالي l'affaire؟ عند حدك، وقف عند حدك اصاحبي. واش ما كيجيكش بانك كتابيزي شوية مثلا ملي كتدوي بحال هكا سؤال، ولا كتجيك عادي زعما انك انت تقول راه باغي نكمل 10 نوصل على يدي؟ انا normal بين الدراري عشراني وكذا عادي، هادشي عندنا حنايا. كاين اللي بتدخل جاي يجي هادشي ماشي عادي، دبر راسو. انا هادشي عندي عادي، ماشي كاين ماشي. اسمعني، هادشي هذا كامل، الحياة كاملة relative، كل واحد كيفاش كيشوف المنظور ديالو. كاين اللي بالنسبة ليه انت كدير شي حاجة هو بالنسبة ليه زوينة، كاين اللي بالنسبة ليه انت كتبان ليه خايبة. ما كاينش شي حاجة في الحياة سميتها l'absolu. لا يعني كاين مجتمع كيتباع، عندنا واحد المجتمع باش نكونوا فاهمين اللي شوية ماشي شوية اللي محافظ، يعني ماشي اي conversation كتقال، يعني شي هضره مثلا بحال هاد اللعيبة كنقولوها بيناتنا حنا الدراري. قول لي سؤال، حبس عند مجتمع محافظ لكنه منافق. ماشي كلشي، لا برك كتعاير ما كان، لا ما كنعايرش الصاط، ما كنقولش لك انا الاغلبية، كاين اللي vraiment متقي الله ديال بصح مع راسو، وكاين اللي خارج الطريق ديال بصح مع راسو، ولكن كاين بيناتهم واحد النوع اللي كيمشي للجمعة نهار الجمعة ولا غد ليه نهار السبت كيمشي يزها مع راسو وكيقول لك اش كتسميو نهار الجمعة قال الله قال الرسول، ونهار السبت كيمشي يسكر. ولكن صبر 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 صبر، غنقول لك النقطة وندوي كيعرف ان عندي الصح، اللي باغي زعما عليا يقول لي راه كتخربق. واخا ندوي اخي عمر، واش الا كنتي غدير شي حاجة خايبة ما تقدرش دير شي حاجة زوينة تكاليبها، parce que الا سهرتي ودرتي داكشي راه بينك وبين الله، يعني الذنوب ديالك المقاوده هي ملي كتبدا تبارطاجي داكشي وكيبدا يسمعوا بزاف الناس، عرفوا بزاف الناس، بحال ال power اللي عندك انت، عندك ال power ديال الناس متبعين كذا وكيحطوا شي كتقول، donc فهمتي راك انت كتقاوم السوايع اكثر. علاش اللي خلاني نظن بانك انت واش ما تقدرش، واش تقدر تدخل المغرب ولا ما تقدرش، جو ما عندك شي مشكل شي لعيبة معاها ولا مع شي شخص؟ انا نقدر ندخل المغرب، غير هو الصاد ال mentalité المغربية راه طلعت لي في صحتي. ونزيدك واحد القضية اخرى، انا عشيري في عمري 27 عام، بغيت اخويا ندور العالم، من حقي في هاد l'âge هذا، اكتشف l'Asie، نمشي l'Europe، ولا نمشيو للميريكان. علاش اخويا غندفن انا حياتي كاملة في المغرب، نبقى انا حتى 40 عام عاد نهار نتزوج ونجمع فلوس عاد نفكر اني نخرج العالم؟ نخرج مع حدي صغير الصاط، نلقى ما نعاود لولاد ولادي ولادي. وانت غتولد هاد الولاد بقيتي كدور حتى 40 عام؟ شنو؟ الا بقيتي كدور وكتجمع فلوس كتعيش الحياة، ال concept ديالك من حقك، ولكن هاد الولاد اللي غتعاود ليهم ولاد ولاد امتى غتولدهم الا انت غتبقى تدور حتى دير 40 عام؟ وعلى اساس اللي في المغرب كلشي مزوج، انت مزوج انت ما فهمتينيش، وراه ال concept ديالك انت قلتي بغيتي وما تحمقنيش، انا راه كنمشي على هضرتك، انا ما قلتش لك اخويا ما بغيتش نولد وباغي نبقى ندور نزهه حتى ندير 40 عام، انا انت داك الراي ديالك انا ما قلت لك والو، يعني قلت لك انت غدير هاد الولاد اللي غتعاود ليهم، لا كنتي غتبقى تدور وتزهى، من حقك تزهى اخويا الا ما قلت والو. كتيبة عشيري، راه تقدر تكون في طيارة تلقى حب حياتك، تفهم انت وياها، تقلب ال plan ديالها، ما تبقاش غادا لهنا تولي غادا معاك، داكشي ما كاتيبه الصاد، ما كنقدروش، ما كاينش واحد ال planning، اسمعني خليني نهضر، ما كاينش واحد ال planning كتautomatiser باش كتلقى البنت ولا المراة اللي غتكمل معاها حياتك، ما كاينش ديك القضية ديال النية ما كتلعبش دور اخويا، النية كتلعب دور، ولكن هذيك الهضرة ديال هذه بنت الناس غنمشي انا ما قلتش لك اسمعني اصاحبي، قلت لك خليني نكمل هضرتي ما تقاطعنيش. هذيك شفت بنت الناس سولت عليها في دربهم، حقا بنت ليا معقولة، عرفتي شحال من واحد الصاد تزرف، عرفتي شحال من واحد تصيد، عرفتي شحال من واحد الصاد، راه عرفتي نعاود لك شي قصة وانت عندك expérience. انا متفق معاك parce que انت تزوجتي ودوزت expérience. انا اش بغيت نقول لك شناهي، قلت لي نتايا ال perspective ديالك هو انك تعيش حياتك وتستغل مثلا هاد الشباب ديالك. ال plan اللي قلت لك هو انت كتقول لي راه داكشي ما كاتب، الا ما كانش عندك النية انك تلقى، ما نسمعش بنت الناس، تلقى الانسانة اللي غتفاهم معاها وتولد معاها، ما يمكنش غتلقى هاد السيدة هادي وانت النية ديالك اللي كتقول لنا دابا هي انك باغي تزها ودير. انا كنمشي معاك غير باش نتفاهم، ماشي باغي نحصلك دابا، خلي الضحك. واش رجع الاول ال conversation شنو قلت لك؟ قول لي. قلت لك انا كنت باغي نضرب 10 ديال nationalités، ضربت 9. لا شوف question غير الزمان، شعبان اليوم رمضان، ما بغيتش ندخل في، بغيت نسولك على شي حوايج اخرى. bro دابا انت الصاد plan ديال بالي بان لي انه خدام مزيان، كدير contenu زوين، انا كنشوفو صراحة ما كنتش عليك اخي عمر، contenu زوين، contenu ناضي، qualité زوينة. علاش عسيري كتبقى ترجع للصاد، تبقى تجبد flex ديالك، تبقى تسلطط، كتقوي على راسك سويع، فهمت علاش اصاحبي؟ من لا والله الا شي سيمانه دابا ما عاودتش. بقى معايا ندير واحد اللعيبة فين كتبارطاجي l'écran، ما نقدرش نبارطاجي معاك l'écran، صبر. ما بقيتش نتسوق عليها كاع اصاحبي والله. علاش اصاحبي كدير هاد اللعيبة، علاش كتبقى فهمتي، ما عندك ما دير بال plan عشيري، فهمتي؟ شفت فيديوهات عشيري. سؤال، ماشي كنديرها on purpose، ماشي كنديرها زعما حيت انا بغيت، راه كنديرها حيت كندافع على راسي، حيت كانوا دايروا لي واحد الضغط، surtout دوك البنات النسويات القهويات كانوا دايرين لي واحد الضغط في الاول، والحمد لله دابا ما بقاش. كانوا vraiment دايرين لي واحد la pression الصاد، surtout في تيك توك بعدا وكذا وهذا، كانوا ما كيخليوش ليا. شنو كنت كندير انا؟ كنخرج اخويا في تيك توك وكنجاوب على راسي، كندافع على راسي. وراه هادشي كيبقى يولد لك عشيري the same cycle، فهمتيني؟ وكتبقى تشالنجي الدريات عندهم وقت بزاف في يديهم عشيري. من موراها عشيري دويت مع الدراري ديالي، الدراري اللي كان اللي معايا هنايا في بالي تا معاشر معاهم، قالوا لي شوف اخي عمر اش غادي دير، تبقاش تبدا كاع انت كاع صافي، خلي بنادم ينبح. وداكشي اللي درت، ما بقيتش اخويا كاع كندوي عليها ولا كنجبدها ولا حتى البنات بقيت كاع كنبينهم معاه. صافي حبسنا اخويا في ديك 8 ولا مع 9، ما بقيتش عاقل كاع ديك les environs. صافي ما بقيتش اخويا كنبين البنات، اخويا كنمشي نعيش داكشي لراسي، ما بقيتش كنصور حتى شي حاجة. واش يقول لك؟ احتراما اخويا راه من الداخل، وبنادم ولا كيتشكى بزاف ولا كيقول لي اخويا ال contenu ديالك كامل 19. حبست اخويا شوية، رجعت اخويا كنبارطاجي l'entraînement ديالي، les performances ديالي، street workout اللي كندير. قرا واحد ال commentaire، قرا واحد ال commentaire. هذا الدري قال لك دابا حنا بغينا نجيو جهتك، يعني بنادم الدراري باغيين يوقفوا معاك، ولكن داكشي اللي كدير كتبين راسك ضعيف. وهاد اللعيبة انا بغي نقول لك بزاف الدراري باغيين يوقفوا معاك كيف ما الدريات حتى هما كيتضامنوا مع مثلا شي influenceur كتكون في شي plan. من انت عشيري شي plan كدير كتبروفوكي الدراري وكتخلي الدراري ما يكونوش في واحد ال position اللي ديفونديوك فيها. علاش ما تحاولش عشيري تاتيري الدراري؟ انا غنعطيكم الكلمة، شوف غنعطي للدراري الكلمة. الدراري عطيوني 3 النقاط ولا 2 النقاط ديال شي حوايج اللي كنديرهم ما بغيتونيش نبقاو نديرهم. يلاه انا ما كنهضر معاك. ملي كتبقى تقول لهم انا درت هادي، ضربت 7 nationalités، الدراري بحال هكا هادشي كيبان لك، لهم بحال شي واحد اللي بحال باغي يبين بانه مقود في شي لعيبة، وهذا الصاد كتبين لك انت ضعيف. راه الدراري اللي كاناليزيو هادشي من غير الدريات اصاحبي. زيد هادي الاولى، زيد ثاني نقطة، زيد ثاني حاجة. صبر، ملي كتبقى الصاد تجاوب معاها، اسمع، ملي كتبقى الصاد l'ex ديالك مثلا تهدد فيها ولا تجاوبها ولا شي لعيبة، فهمتي؟ كيبان لهم انت اللي واحد الراجل تبارك الله كتريني وكذا ومسافر وفاص زوينة وكتاتاكي دريه، فهمتيني؟ اللي كتبقى واحد الدريه كتبان ضعيفة اصلا بالنسبة لل public، فهمتي؟ كتبان لهم الصاد. اخر نقطة يقولها لك عشيري ال public في الشات، صبر يكتبوا لهم داعشي. اخر نقطة، صبر، حيت هاد الجوج نقاط اللي قلتي اخي سويل ما بقيتش كنديرهم by the way باش تعرف، ما بقيتش كنبين البنات وما بقيتش كندوي على طليقتي. سالينا. صبر، النقاط فضيناهم. الا بقى هادو هما النقاط اللي كيعاود بنادم في الشات بزاف. قال لك bro الله يا خويا le contenu ديالك شي دابا داكشي اللي كدير في بالي، كنت متعلق ب la salle اجي نوريكم هادي، والله يا خويا le contenu مقود. راه عرفتي اش كدير انت ملي كدير شي contenu مقود؟ بنادم راه ساهل ينسى داك التخربيق الاخر. دير له contenu، كدير contenu مقود مزيان، كتزيد دير ما شي live شي لعيبة الصاد كتريب الخرا كامل. وشكون اللي كيدوميني في les commentaires؟ كيدومينيو عشيري دوك الدريات والبنات دوك ال commentaires ديالهم. اش كدير؟ انا عارف بانك ما تقدرش تبقى ساكت، ولكن خاصك تعرف شنو باغي تكمل وتخرج شي قواده مقوده من هادشي اللي كدير في بالي عشيري، وتقدر تسويتشي اليوتيوب ساهله وتخرج شي حاجة مقوده. سواء عشيري غتبقى في toxicité وانت كدير مع بنادم مزيان، كتبقى تبروموطي ليه وتبقى تحرك القضية وكذا. صافي. donc الا كانوا هاد les deux points essentiels، اعتبر ان راه déjà قاديشو tranquille. بعدا ال point الثاني ديال الثقة ديالك ما نعاود نجبدها كاع، هذاك سديناه. اما بالنسبة للبنات قول حيدنا داك ال côté واحد 95 ماشي. تقدر تخلي البنات عشيري، تقدر تخلي البنات، ولكن ما تبقاش sexualiser ال plan. لا ما تبقاش غير فيما تكون شي بنت كيكون الموضوع عنده شي حاجة شي sexual stuff، فهمتي؟ ما تبقاش sexualiser المراة، ماشي المراة، العيالات اللي كيبانوا معاك ولا الدريات اللي كيبانوا معاك، ماشي ضروري. تقدر الدريه دير معاك contenu ديال ما نعرف شنو، ولكن الصاد ملي كتولي فيما تبان معاك شي دريه it's some sexual stuff، هنا سيري صافي كتقود السويد. ولكن بلاتي شوف انا نقول لك علاش، حيت هذيك راه حيت انا personnalité ديالي بحال هكا. راه خصك تعرف واحد القضية، انا راه غير كنشوف ساطا فهمتيني، وراه كاملين بحال كون كي تكونترولي راسك. الله عطاك الدماغ وكذا باش تقدر تكونترولي الغرائز ديالك عشيري. هنا فين كتكون ما يمكنش عشيري بحال دابا انا دايز بان ليا الساط شي برجر في شي محل نمشي نخطف ديال مول ناكلو، لا كتفكر صبر، لا بغيت ناكل داك البرجر خصني خلاص. تبان لك شي مرا في الطريق، لا تقدر تكون هذيك بنت شي واحد ولا مرت شي واحد وكذا، ما يمكنش اصلا تمشي تبسل عليها نعايرها ولا شي لعيبة. و bro disrespect اصاحبي، والله الا كندوي معاك راه ضروري خصك تفكر بحال هكا، ولا ما كونطروليتيش الخرا شنو هو صاحبي. الشخصية واش خطير عليك شي نهار غنقراو. صانع محتوى مغربي في بالي يسقط وليدي. calme اصاحبي، قول لي. عيد الحب الصاد. شنو هو plan اليوم اشي؟ تقدر دير شي contenu زوين، شي عشيوه وما تجبدش فيها شي حاجة sexual. بغيت شي contenu على Saint-Valentin، شي skit، شي خريط صح، تقدر دير شي skit فيه شي لعيبة، شي message زوين على شي حاجة ديال ال divorce ولا العلاقات، بلا ما تجرح حتى شي واحد وتوصل شي message زوين، شي لعيبة اليوم ديرها، فهمتي؟ why not؟ خويا والله غتولي مقود السوايع دير شي حاجة الصراحة غتكون حق. دابا اللي عندي في عقلي دابا والله الا نرجع ال performance ديالي في la force، نوقف على يد وحده، لا كنخدم خدام عليها دابا، نشد ال planche، نرجع ديك 160 كيلو في الصدر ديالي اللي مشات ليا. والله الا هادشي اللي عقلي ما عشتش به هاد الساعة. حتى البنات جاو هما هادوك ما جاوش كاع، ما كنبقى نحمق راسي هاد الساعة. انت شوف بعد قول لي objectif دايرو راسي ديال la salle déjà بعدا راه نشفت، احسن حاجة صدقات لي انني نشف 3%. خبارك ما كنتيش كتريني ومع هادشي اللي داخل فيه وطاري لك، والله يهرب لك عشير، والله تطلع شي اخي عمر، ثق بيا. انا فعني دابا صاحبي والله كون انا لاحظت قلت الصاد، كون ما كانتش la salle اخي عمر كنتي كتريني كنتي غتفير flex عندنا biceps، كنتي غتسطا. كمل. صاد انا ما كتجينيش دري في l'adolescence ديالو ولا ما بين 20 و 30 ما كيترينيش. انا ما كتدخلش ليا الراس تكون عندك ما بين 20 و 30 عام ما كترينيش عشير، انا ما كتدخلش ليا العقل، حيت كتشوف شنو هما les alternatives اللي كاينين لما كانش الدري jeune كيتريني، يعني شنو غتكون اخر كدير غير خدام ولا قاري. انا الصاد راه باش كنت برهوش كنت كندق على جدي الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار، في هذا اليوم الجمعة اللي كان في مقام الوالد، كنت كندق عليه كيشوف مع الصباح كنلقاه هاز les haltères وكيضرب في ال curl، عنده كدا و60 ما عرفتش كدا و70 عام اصاحبي. قول لي ما كبرش في هذاك l'environnement sport، راه ما كتجينيش عشيري تكون نتايا الصاد باقي jeune عشيري وما كترينيش، راه ما كتدخلش هي للدماغ، ما تكونش عندك forme. واخا شي شوف ماشي forme تكون كتريني ومهلي في راسك بعدا ياك les formes، يا اما تكون forme يعني مطراسي ماشي ضروري تكون عامر، اولا تكون عامر style powerlifter كذا وهذا، اولا تكون بيناتهم يعني كمال الاجسام متناسق forme les abdos كذا، يعني تكون محترم. ولا عندك forme ديال الكيك بوكسين حتى هذيك forme راه واعرة مالك، كيكونوا ناشفين وحار يضربك احسن صحاب musculation بروج والله خايب calisthenics. المهم شوف تكون عندك واحد ال forme، ما تكونش غليظ وما تكونش مدعوق رقيق سالينا. اجي نقول لك ما كنتش كنصحاب بالي فيها السطوحه بحال المغرب اصاحبي، شوف وراك بحال ما كنتش كنصحاب بالي فيها السطوحه بحال المغرب. لا الصاد هذا راه ما بلاش نصور لك عشيري، حتى كتشوف لي ال background هذا راه ماشي حاجة كيبنيوها. الله يعطيك ال background. انا نضرب لك التساريه في la salle عشيري، ترى صافي بقى وري عشيري شحال هذاك البلاشي 500 درهم راه تمشي عشيري دابا. ويلي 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 درتي شي collaboration مع la salle ولا شنو؟ بان لي دخلتي معاه. ما كاينش collab الله يهديك عشيري، انا كتخلص فلوس. شحال الشهر هذا؟ بلاتي شوف بغيتي نحمقك غندخلو للداخل، غندخلو للداخل. حمق لي يا بنات. الجمعة اليوم، الجمعة باش بي لا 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 الدريات الدريات. شو matériel عشيري كي داير؟ قاود حيد حيد دور كاميرا، دور كاميرا، اعوذ بالله دور كاميرا، ويل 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 حيد الساعة. bon entraînement لي عرفت عارفوا باش كيدويو تدستي على la salle كامل. وعلى جهد راه كنعرفها كنعرف وكنقول لك دير شي carnet فيه nationalité la langue اللي كدوي بها. ماشي الصح. والو والو ماشي اخي. كنت مقدر فيهم تما اخي عمر. على واحد الضباب تاع حمق حتى واحد فيه 140 كيلو هنايا صاحبي غتشوفوا تخلع. ما كانش انت اخي عمر، اخي عمر المهم شكرا for your time، وكنتمنى هاد الهضرة اللي قلنا عشيري تطبقها والله الا for your own good عشيري بالرجوع. شنو؟ قلت لك كنتمنى الهضرة دوينا فيها اليوم تطبق على البلانات اللي قلنا مزيانه لك 20 نتايا، ما عندك ما دير. لا كون انا عشيري خاي سويد. الله يحفظك ليا عشيري. شوف انا شي لعيبات لا كندوز لموضوع اخر. انا شي لعيبات في اللي دوينا فيهم اللي كان فيهم ديك اللعيبات الدريات تخربيق نقطعهم. بلاتي بلاتي ما كنسمع والو عشيري، صبر. وشوف انا ندوي معاك في privé، ندوي معاك في privé، سير ريح نقول لك البلان في privé. قال لك ما عنده ما يطبق من دابا، جالس كيورينا في التران. قول لي يا سويد. قلت لك كنتمنى هادشي اللي دوينا فيه اليوم تطبقوا، ما عندك ما دير ال toxicité عشيري وصافي. واللعيبة الاخرى هي شي بارتيات دوينا فيهم كانوا فيهم داكشي معيق ديال الدريات وكذا، غنحيدوهم حيت فيديو غيتلاح في يوتيوب فيه رمضان شعبان ما بلاش. بالعكس انا كتجيني normal وراه contenu ديالي ما جاتش عشيري، انا اللي غنسمع الهضرة. ما انت الا كان مثلا كنتي فيديو تحطو عندك من حقك، mais عشيري انا خصني نراعي فهمتي، راه خصني نسمع الدراري كيتفرجوا. هذا مسكرين ريكوردا ولا شي لعبه. شوف غير ريكوردا راه هو غير ريكوردي داكشي اللي انا فهمتي، انا اللي محسوب داكشي اللي غنحط عندي انا فهمتي. صافي broski. عمر خويا شكرا، thank you for your time، enjoy، you are in a better place. عشيري تحية لك من هنايا. شكرا لك اخويا عمر، الله يحفظك. الله يحفظك. بزاف الله يحفظك يا سيدي خوك هذا. bye. ال plan اللي كنت دويت لي عليه je pense هو هذا. محمد علي كلاي. اللهم خرج واحد جوج كلمات، والله خرجتي تعتذري في فيديو على كاع دوك المس. يلا كنتي كتقول لي جبدها غادي هادشي اللي قال لك الصوت ما يبقاش يدوي على هادشي ولا راك حشي الهضرة والسبان وداك الرجولة اللي طيحتها ليا قدام بنادم وكاع داك الشيء اللي درتيه ليا وخرجتي لي على السمعة ديالي والتحراش ديال البنات. السمعة ديالك كنتي دار كاملين. عمر كنتمناو عشيري فهمتيني تشونجي هاد ال plan الرجولة باش بعد الطريق. الدراري غادي نمشيو نشوفو.